جوهرة FM تحلى الايام وتحلى الايام. يحكيوا على راديو اسمها جوهرة FM، وهي اسم على مسمى ديامونتا ياقوتا وفيلها حلاوة كي البقلاوة. الحمل. قال لك يا سيدي اللي أوله وفقة عقابه سلامة. طول ما المفاهمة من الأول حاصلة ما تخافش من النتائج والعواقب. مالا الحساب يطول العشرة والاتفاق هو الكل. الثور. الاستسلام اللي ولا فيك مش عاجب الناس. عمل اختاوني لا ريت لا سمعت ولا قلت. الدنيا هذه تحب لها الدهك وتحب لها الخدمة وتحب لها الخبرة زادة. انفض جناح البخل عليك وقول يا حظي ويا بختي تبسم لي. الدنيا هذه الخدمة وما قالت الناس. الجوزاء. بالجاي الزيني ما تبداش تتبع في راي الناس وكلام الناس. اش عندك في اللي قال واللي زاد. امشي باللي يقولك عليكم باسك ورايك واللي في مصلحتك وفي افارياتك، هذاك هو اللي تقر وهذاك هو اللي ترسى عليه. السرطان. العينين الكل عليك تغزر لك بعين الرفعة والكبر. صحة ليك فخامة وفيانة واخلاق وصل والجود وبلدي ما تنجم كان تجود. الأسد. يا سيد يا سيد لازمتك سفرة لبلاد بعيدة تريح لك بالك وتبدل فيها الوجوه، ترتاح شوية من l'entourage اللي انت فيه. ياسر الروتين وال monotonie قاتلينك وعاملين فيك. اسم الله عليك. العذراء. قال لك اللي حملها هو اللي يحط حمالها. ما تخممش اشتر ل 150. الدنيا هذه تصير بالقدرة والزهر ساعات يعمل عجايب في الدنيا، اما الحب خير من الكل يا وحيد. الميزان. شنو هو ميزانوس؟ ما تقوليش بيك وليت ياسر مغيار، الغيرة مش باهي. حنا رايها نانسي عجرم كي غنات. العقرب. اليوم الالوان الكل طالعه عليكم وتيتك، surtout l'orange وال marron. مالا حلك ال garde-robe واختار حاجة من هزوز الوان، sinon les couleurs terre الكل مويتينك وطالعين عليك ويعطيوك برشا بخت لليوم. القوس. الوجيه المليح يقابل السلطان وانت وجهك مطبوع بطبع البخت، يحبوك الناس الكل وعندك القبول وضامر. الجدي. انت اللي فيلك موزيكا جديون اليوم وانت اللي بختك زهي ومغنى وترب. واشرح لها عن حالاتي، واشرح لها عن حالاتي، روحي عليلة لأجلها. روحي يا نسيم اللي عندها، سلم لي عاللي بحبها. الدلو. ما تقوليش شبيك طايرت لك على الصباح، الله يهديك كي تقوم وتحلك العينين ما فيكش فصال. حسوسي ومن الكلمة التيقر ملا جو على الصباح. الحوت. يا سيدي الناس بالناس والناس بلا عايش الحوتان. معرفتك في الرجال كنوز وما تفرطش في معارفك القديمة وتبني علاقاتك على جديد. اللي تعرفه ديما خير من اللي ما تعرفوش. هيا هذايا فيلكم لليوم على جوهرة FM، وإن شاء الله نهاركم عسل وكمال. جوهرة FM.net. Nous sommes là où vous êtes.